السلام عليكم. تلبية لطلب أحد متابعينا الكرام، سنقوم بتصميم هذا الديكور. أول خطوة سنقوم بأخذ خط من ركن السقف بهذا الشكل، من هذه الزاوية إلى هذه الزاوية. بعد ذلك سنقوم بتقسيم هذا الخط إلى جزئين. بعد ذلك وانطلاقا من منتصف هذا الخط سنقوم بتعليم مسافة من جهتي هذه النقطة، نفس المسافة على هذا الخط من هذه الجهة ومن الجهة المقابلة هنا. بعد ذلك سنقوم بتقسيم هذه المسافة إلى جزئين، من منتصف هذا الخط إلى هذه العلامة هنا. بعد ذلك سنقوم بتقسيم هذه المسافة إلى جزئين، من هذه العلامة الجديدة إلى العلامة القادمة على الخط في الأعلى هنا. سنقوم بتقسيم هذه المسافة إلى جزئين. انطلاقا من هذه النقطة الأخيرة سنقوم برسم قوس بهذا الشكل، بهذا الشعاع حتى هذه النقطة هنا. نقوم برسم قوس هكذا بنفس هذا القياس، أتحوله على نفس الخط بهذه الطريقة. سأقوم برسم قوس آخر مقابل للقوس الأول. بعد ذلك سأقوم بتقسيم هذه المسافة إلى جزئين، هذه المسافة المتبقية بين هذين القوسين. انطلاقا من هذه النقطة سنقوم برسم قوس إلى الداخل ونكمل حرف الإس في الجهة الأخرى هكذا. بنفس الطريقة نقوم برسم قوس آخر إلى الداخل وبنفس القياس هكذا نكمل حرف الإس. وبنفس الطريقة نقوم برسم الشكل الصغير، ولكن هذه المرة سنقوم برسمه على هذا الخط الطول بنفس الطريقة وبنفس مراحل الشكل الكبير. بعد ذلك بعد الانتهاء من الشكل الصغير سنقوم بمسح الخطوط الزائدة لكي يظهر الديكور بشكل جيد. شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى مشاركته مع الأصدقاء ليستفيد الجميع، وكذلك الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل تنبيهات وكل جديد نقوم بإضافته للقناة. إلى فيديو آخر بإذن الله.